المركز بالسجن مو للنسوان. نخابر صديق من عندك؟ رافد السلطان. رافد؟ ايه. صار لكم شقد اصدقاء؟ والله صار 5 سنوات. ابد ما مجربه هاي ال5 سنوات؟ يعني. يلا نجرب. نجرب، سيارتي انضربت بالتقاطع. فمو من عندك السبب لو من عندك؟ يعني انا جاي wrong side. انت جاي wrong side؟ ايه، ذاك الولد يريد يشتكي ابو سيارة ثانية. اريد 750 تحول لي. صح. مليون و150، مليون و150، مليون و150. اتفقت على 750. اي، مليون و150، لا. واخوي يقول 750 هو. مليون و150، لا يقول حبيبي. تكلف 750. لا، مليون و150. اخوي شو تقول؟ يلا هسه ما يحتاج تودي للسجن شنو؟ يلا 750. اي. ما في مشكله. من يودي 750. للسجن؟ ها؟ من يودي للسجن؟ هو هذا الولد يودي للسجن اخوي، ما السجن هي رجال صاحب خطوة علينا. اقول لك اسمع اسمع، لا لا، اسمع ابوي، خليك تفضل. اشتريكم بالفلوس، اتهمت لو لا، لا تظل تهدد ولا تظل تحت. اخوي شو تسمينا بالفلوس؟ احنا جالح المشكلة. اسمع اسمع، خليني اسولف لك سالفة واحدة. ايه. دق على ابن ابي طالب اللي يقيس شعره من عنده يهدده بالسجن، والله ما نايم كله. هو شنو اخوك؟ هو اخوك انت وش جاي تدافع عليه؟ تاج الراس هذا فهمت لا يا اخوي هذا. اخوي تعال ربع ساعة وتعال للمركز جيب هدوم. المركز في السجن مو للنسوان.